هنا غادي نصايبوا الطبقه المقرمشه. هنا عندي 100 غرام ديال الفويتين، 100 غرام ديال اللوز كراميليزي ومطحون، 100 غرام ديال الشوكولا، هذا غيش نوار من النوع الجيد. وهنا ناخذ 150 غرام ديال براليني، هنايا كاينه فيها 200 غرام، هذه فيها 200 غرام غناخذ منها 150 غرام. هنا درنا الجينواز ديالنا في هذا الاطار هذا، وغادي ناخذ القهوه مع شويه السكر وغادي نسقيو بها هاد الجينواز، نسقيوها مزيان. باش ما تجيش ناشفه. دابا غادي ناخذ واحد شويه من هاد الكريمه، غادي نسخنها باش ندوب فيها هاد الشوكولات، وهاد الجيلاتين غادي نرطبو في الماء بارد، والباقي غادي نطلعو في العجينه ولا في الباطور. دابا غادي نحضروا موس الشوكولا بلون. كنحتاجو 150 غرام ديال الشوكولات غيش بلون، جوج اوراق ديال الجيلاتين اللي غادي نشدهم ونرطبوهم في الماء بارد. وهنايا استخدمت انا هلاله اطرو. هاد ليطرو حيدت منه كاس ديال العنبه، غادي نحتاجو للكلاصاج. وداكشي اللي باقي فرقتو بين هاد لاموس اللي غادي ندير بيضه بالشوكولات الابيض، و لاموس اللي غادي ندير بالشوكولات النوار في الطبقه الثالثه. من بعد ما درنا هذاك الشكلاط غادي نضيفو هذيك جوج ديال الجيلاتين اللي ذوبنا في الماء. هذه هي الكريم اللي طلعنا تولي على هذا الشكل. غادي نضيفو لها هذا الخليط شويه بشويه وحنايا كنحركو. نحاولوا اننا ما نحركوش بالجهد باش لا كريم ما تهبطش لينا وتبقى مهويه. نحركو على هذا الشكل. من بعد ما وزعت الكريمه بشكل متساوي غادي ندير لها بحال هكا باش تهبط. قادت ليها الوجه ديالها مزيان. من بعد ما درت الكريمه غادي نقاد ليها الوجه ديالها بهاد السباتول هذه باش يجي لنا كاملين نفس القياس. وغادي ندير ديك الجينواز الثانيه. باش نصايبو نص الشوكولا. نص الشوكولا كتنقسم لجوج ديال المراحل. المرحله الاولى غادي نصايبو كريم انجليز فيها جوج صفر د البيض، معلقه ونص ديال السنيده، كاس صغير ديال الحليب، جوج اوراق ديال الجيلاتين اللي غنرطبوهم في الماء. عندي هنا 200 غرام او 170 غرام ديال الشوكولات غيش نوار من النوع الجيد. وعندي هنا النصف الاخر ديال الكريمه اللي غادي نطلعو. غادي نبداو، غادي ناخذوا هاد جوج صفار ديال البيض غادي نطلعوهم هنايا، ما خاصش يكون عندنا الماء. غادي نطربوهم مع السنيده حتى يولي اللون ابيض.
هنا غادي ندير هاد الكاس ديال الحليب هنا، ندير معاه شويه ديال الفاني باش ما تبقاش عندنا ديك الزفوره ديال البيض، والشوكولاط نوار غادي نذوبو في حمام مريم. من بعد ما قربنا هذاك البيض مزيان مع السكر، دابا غادي نبقاو نضيفوا ليه الحليب اللي سخنا شويه بشويه باش ما يطيبش لينا، ونحركو نرجعوه الكاسرونه ونديروه فوق البوطه مع التحريك. غادي نحركو بملعقه خشبيه. ملي غادي ندوزو صبعنا بحال هكا ما غاديش يتلاقاو لينا هاد جوج خطوطه، تما غادي نعرفوا باللي الكريمه الانجليزيه واجده. غادي ندير بجوج اوراق الجيلاتين في الماء يكون بارد، تياخدو بجوج دقائق كاع كيذوبوا. هاهما وهذيك لا كريم اونغليز هي وجدات، باش كنعرفوها وجدات ملي كنديرو فحال هكا هاد جوج خطوط ما تيتلاقاوش لينا بصعوبه. غادي نضيف لهاد لا كريم اونغليز الشوكولات اللي ذوبنا، ضروري في هاد الطورطه يكون الشوكولات من النوع الجيد، داكشي باش كتسمى طارت رويال، شوكولا رويال. كنحركو مزيان هاد الخليط باش نضيفو معاه الجيلاتين. ناخدو هاد الجيلاتين نعصروها مزيان من الماء، نضيفو على هاد الخليط، نحركو بسرعه باش هاد الجيلاتين يذوب لينا في هاد الشوكولا ولا كريم انجليز. غادي نضيفو هاد الكريمه هادي لهاد من بعد ما وجدت لنا لا كريم ها هي. دابا غادي نمونطيوها فوق لا طارط. من بعد ما غادي نبقاو نديرو لا كريم غادي نقادو ليها الوجه ديالها ويجينا سمك واحد. ماشي مشكله طيح لكم في الجناب حتى
خصنا نعاودو نقيو من بعد. اصلا ماشي هذا هو الطبق باش غادي نقدموه، حيت مازال غادي نحيدوه من هنا، غادي يدوز ليله كامله في الفريكو، وغدا غادي نديرو ليه الكلاصاج. غادي نديموليو من هاد المول ومن هاد الكرتونه وغنديرو ليه الكلاصاج. اللي ما عندوش هادي يدير غير مسطره، تكون شي مسطره جديده وغير قد بها. ضروري نملسو هذا الوجه هذا باش ملي نكونو كنخويو الكلاصاج يجينا ساهل ويجينا طبقه واحده. من بعد ما نقيت الجناب وقديت هذا الوجه مزيان، دابا غادي ندير لها السلوفان وغادي نخليها في الكونجيلاتور. ضروري السلوفان حيت عندنا كونجيلاتور كيكون فيه اللحم، الدجاج، الحوت، ما خاصش الحلوه ديالنا تشم من الريحه. غادي نخشيها ليله كامله اولا الا كنتو مزرومين بها على الاقل 6 سوايع. خاص الكريمه تشد لنا مزيان باش تعطينا الطوع اننا نديرو فوقها كلاصاج ناري يا اختي بازلك. من بعد ما حيدنا لا طاغط من المول درناها على واحد الشبيكه هنايا باش تقطر. غادي نبقاو نصبو هذا الكلاصاج ديالنا. بسم الله. من بعد ما حطيناها هنايا عندنا هنايا الفويتين، تقدروا تزوقوا باي حاجه عندكم. غادي نبقى معها فحال هكا. من بعد ما زينت لا طاغط كامل بالفويتين غادي ناخذ هذا البغيون اليمونتير، غادي